الحمد لله الذي قدرنا في سابق علمه بالفضل والإحسان، وزين بجواهر الجمعة رقاب الشهور والأعوام. رب العالمين الذي ربنا في الدنيا بنعيم الألوان، الرحمن الرحيم في القبور والديوان، مالك يوم الدين فيه يحكم بالعدل والقرآن. إياك نعبد حق العبودية في كل حين وآن، وإياك نستعين على جميع الأعداء من الجن والإنس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على التوحيد والإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية إلى سبيل الجنان، غير المغضوب عليهم من أهل الكفر والشرك والطغيان، ولا الضالين من أهل الأهواء والبدعة والعصيان. آمين إجابة لله تعالى ولرسوله شوقا إلى لقاء الرحمن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة كاملة موصلة إلى الجنة والرضوان. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه إلى آخر الزمان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم، يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله مولانا العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا
إنك أنت العليم الحكيم. سلام عليه خير الأنام وسيدي، سلام عليه خير الأنام وسيدي، حبيب إله العالمين محمد، بشير نذير هاشمي مكرم، بشير نذير هاشمي مكرم، عطوف رؤوف من يسمى بأحمد.